مرحبا. تتمتع المرأة الحامل بألمانيا بحقوق خاصة بالعمل. شو هن الحقوق؟ وهل يمكن طرد المرأة خلال فترة حملها من العمل؟ هذا الشيء رح نحكي عنه بفيديو اليوم. بداية تعتبر الحامل ملزمة بإخبار إدارة العمل عن الحمل خلال الأشهر الثلاثة الأولى من تأكيد الحمل. بعدها يمنع على إدارة العمل تكليف الحامل بمهام خطيرة أو مهام تحتاج إلى جهد كبير، وأن تعمل لساعات إضافية أو خلال العمل الليلي، أو أن تعمل بأيام العطلة الرسمية. ويجب أيضا أن تحصل على القسط الكافي من الراحة أثناء العمل. خلال الأسابيع الست الأخيرة من الحمل يمكن للمرأة الحاملة التوقف عن العمل اختياريا، لكن خلال الأسابيع الثمانية الأولى بعد الولادة فيجب على الأم حين التوقف عن العمل، ورح تحصل على إعانة الأمومة بدلا من راتبها العادي. عموما تعتبر المرأة الحامل بألمانيا محمية من الفصل من العمل خلال فترة الحمل وخلال الأشهر الأربعة بعد الولادة، وأيضا خلال إجازة الأمومة. لكن لتجنب أي مشكلة قانونية يفضل تقديم إشعار مكتوب يثبت ويؤكد تاريخ حدوث الحمل. في حال تم فصل الحامل خلال فترة حملها لكن قبل إبلاغها لإدارة العمل بالحمل، فمعها مهلة أسبوعين لتقديم شهادة طبية تثبت الحمل. في حال كان العقد ينتهي خلال فترة الحمل فيمكن للشركة حين عدم تجديد العقد. لمعلومات أكثر عن حقوق المرأة الحامل بألمانيا وأيضا عن إجازة الأمومة بإمكانكم متابعة موقعنا هاندبوك جيرماني. تابعونا على قناتنا على يوتيوب وشاركوا الفيديو حتى يصل للنساء يلي بحاجته. كان معكم بشر، تبقوا بصحة وعافية. بشوفكم بالفيديو القادم. سلام.